في الاول قلنا لمول الدار اودي خاصك تصلح برا، عادي يمكن نبداو لك الصباغه لداخل. قال لك اودي ماشي مشكل، غير بداو ليا لداخل، بغيت نصبغ ندخل حوايجي. قلنا له ودي راه مع الشتاء وداك الشيء راه غادي يدخل لك الماء. وفعلا داك الشيء اللي وقع، بدينا لداخل، جات الشتاء تبارك الله. شفتوا هاد الايامات كي دايرة الشتاء، كانت هاد البلايص هادو راه نشفوا دابا وعالجناهم. كلشي هادشي كان دخل الماء، كلشي هادشي كان داخل ليه الماء. قلنا ليه شفتي اش قلنا لك؟ ايوا اشنو المعمول دابا؟ قال لك اشنو المعمول نتوما دابا؟ قلنا ليه غادي نخليو لك هاد الصباغه وغادي نلتجئوا اننا باش نخدموا برا، خاصنا نخدموا لك برا هو الاول نصلحوه، باش الا صبغتي شي حاجة لداخل ما تبقاش تاذى، ما يبقاش يدخل ليها الماء. وداك الشيء اللي درنا، ضربنا هذا الحيط هذا كان brique، ضربناه بال lisse ديال ال griffi. هذا كان ب Collaflex، كان غير ب couche، عاودناه ب deux couches ديال ال Collaflex، ياك راه شفتوه. كيما هنا درنا ال griffi، هاد البلاصة كانت تدخل لي الماء بزاف، حاولنا هذاك القادوس هبطناه، كان تيشوف الفوق، هذاك القادوس هبطناه ولا كيشوف هنا. سدينا هاد البلاصة هادي، ضربنا ال griffi ديالنا، غلفناها مزيان من جميع الجوايه. ها انتم كتشوفوا حتى بلاصة ما غادي تبقى ان شاء الله دابا تدخل ليه الماء. وراه جات الشتا هاد الاخرانية وصبات تبارك الله وتا حاجة ما دخلت. الفرصاطه كانت قديمه، كانت مهيشره، شوفوا كيفاش رجعناها. رانا لايح واحد الفيديو ديالها، بغيت نشوف لكم. شوفوا الكوله شحال معسله تبارك الله، الكوله دفعنا ليها الكوله ديال بصح وغلفناها مزيان وصبغنا هذا الحديد هذا، ها هو صبغناه بهذا اللوين هذا. هذا اللوين هذا فيه ثلاثة الالوان، فيه الكحل وفيه الكريم وفيه واحد شوية ديال الاحمر، وعطانا هذا اللوين هذا. وعاد دابا حنا خدامين في الصباغه مرتاحين البال، يا سلام. حنا دابا راه بادين في ال couche الاولى ديال ستيكو انتيكو، ها انتم كما كتشوفوا. ان شاء الله راه الفيديو الماجي غادي نلوح لكم ستيكو هنايا، غادي يكون ان شاء الله في هاد التلفزة هذه بلاصة التلفازه غادي يكون ستيكو رخامي بالاسود والابيض، وهنا غادي يكون ستيكو ابيض، ولكن غيكون ان شاء الله مرخم بواحد اللوينات وفيه شوية الذهبي. وتحية لجميع الحرفيين اللي كيخدموا الخدمة باتقان، ولو يكون شادها بناقص الثمن ما يتوادر معاها، ما يخرج حتى ينضيها بداك الشيء اللي تستحق. ولو يقول لمول الدار سيدي خاصك تزيدني شوية ديال الثمن باش نخدم لك هاد الحويجات هادو، راه تيبان ليا من بعد غادي تندم عليهم. ومول الدار نوصيكم ديما غير نصحو، ما تبخلش عليه، قول ليه سيدي هاد الحاجة هادي زيدني، ها اللي تزيدني وتزيدني باش نخدمها لك، باش هكا تطلع لك الخدمة مزيانه. ما تبخلش عليه، تقول انا عطاني واحد جوج فرانك هو تشطر صافي حيد غنضرب وندوز. غير نصحو، بقى عليه بقى عليه بقى عليه، راه واخا راسو قاصح بقى عليه حتى يرطاب ويزيدك، وهكا خدم الخدمة باتقان. الله يرحم لكم الوالدين، تقنوا الخدمة، تقنوا الخدمة قد ما صتو، تقنوا الخدمة. النص ديال الدروج هذا راه بال sablé، راه كتوريتو ليكم. وهنايا كنا خدمنا ليه واحد الدويره اخرى، بقى ستيكو غادي نخدموا ليه ان شاء الله ستيكو. وتحياتي لكم جميعا ورمضان مبارك، الله يدخلوا عليكم بالصحة وطول العمر ان شاء الله وبمغفرة الذنوب. يلا سيدي الله يعاونكم.